دجاجة الكبيرة تعيش في الحظيرة، دجاجة الكبيرة تعيش في الحظيرة، تبيض كل يوم بيضة كبيرة، تبيض كل يوم بيضة كبيرة، في كل صباح لأمي أنا أعطيها، في كل صباح لأمي أنا أعطيها، فمرة تسلقها ومرة تقليها، فمرة تسلقها ومرة تقليها، دجاجة الكبيرة تعيش في الحظيرة، دجاجة الكبيرة تعيش في الحظيرة، تبيض كل يوم بيضة كبيرة، تبيض كل يوم بيضة كبيرة، في كل صباح لأمي أنا أعطيها، في كل صباح لأمي أنا أعطيها، فمرة تسلقها ومرة تقليها.